بديت نزرع دابا وانا نتفكر ما درتش لكم فيديو. المهم مشيت عند جارتي، جارتي عطاتني البصله وعطاتني حتى مطيشه باش نزرعها، اللي هو انا دابا تنزرع فيها بهاد اللعيبة هادي. ها نتوما دابا تندير هادي، نشد هكا وندير البصله هكا، نشد ندير واحدة اخرى، ندير تاني البصله ها هي، وندير واحدة اخرى، ندير تاني البصله. شو عرفتوا ساهله ماهله، كنت شريت شحال هادي وانا نتفكر دابا، قلت علاش انا نبقى نحفر، ندير في صحتي ونلبس البوط الحالة حاله. اللهم هكا هانت نشد ندير البصله هكا، ها ثاني بصيله اخرى. ما عرفتش شحال البصله عطاتني عرام، ما عرفتش زرعت، عرفت خاصني نقي هادشي من الربيع. هنا كاين الربيع كما شفتوا، شفتوا بلا ما تندير البصله هكا. تناخذ البصله، تناخذ وحيده بحال مثلا هادي هكا، وتنديرها هنا شفتوا، وتنوريك على هاد ال pièce هذيك خديتها ما عرفت بشي 100 اورو بحال هكا ظنيت هكا. من بعد باش تغطيوها ثاني تعاودوا، تندير بايد وتنهضر معكم بايد هكا، وثاني تعاودوا تاخذوا حيده ياكو بلا ما تحفروا بلا حتى شي حاجة، شفتوا بلا ما تحفروا بلا والو. ثاني هكا ها هي وصافي. قلت لكم بلا ما تحتاجوا لا تحفروا لا حتى شي حاجة، زعما ساهله ماهله وحق الله العظيم. زعما ما ندمتش خديتها وما ندمتش عليها. هو هادشي اللي كي دابا غنبقى نزرع هاد البصله هادي حتى هو الوقت ديالها، الا ما زرعتهاش في هاد الشهر صافي داز الوقت. وعطاتني شي مطيشه، اصلا المطيشه زارعاها، قالت لي لا هاكيا، ايوا خديت السيوق راه غنزرعها غير هنايا، زارعه في كاع البلايص زارعه مطيشه. ايوا هادشي اللي كاين. تنتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو هذا. وما نزرع مطيشه وديك الساعة غنوريها لكم. ها انتم العتروس فين كاين، كاين حدايا العتارس، ما تيبانوش مزيان. شوفوا فين مخشيين راهما تيبان واحد شوية، وشي الاخر كاين لهيه حدايا قرابين. ها الثاني كاين واحد صغير ولد صغير ولا تزاد عنده شي سيمانه هادي، غياكل ياكل. حيت انا ما تنعطيهمش الشمندار وداك الشيء، تياكلوا غير الربيع فقط، ما تعطيهم حتى شي حاجة اخرى غير الربيع صافي. راك تسمعوا الجواق، شوفي ديال كيفاش داير، تقول ما حادقه راني حادقه خوتي. ايوا هادشي اللي كاين، خاصها الزهر.